okay شباب، اسف على السحبة الطويلة. Iron، بس اسف على السحب، اسف على السحبة يا شباب. طيب نص قلوبي. المهم اسف على السحب، كبر هذا السحبة. كان اولا يعني عندي منيحة اوضاع امتحانات، امتحانات، حتى بكرة معانا امتحان ورمضان. لسه أمس تعبان، يعني وصلت تعبان، لكن صعب علي إني يعني كان صعب علي إني فوق ما أنا تعبان وصايم كان صعب إني أصور أمنتج. ف yep هاي بتكون حلقة إلى استنى استنى نسوي الحلقة. شباب اقسم بالله حاسس نفسي كأنه أنا في حاطط mode ال hard. لسه normal ولا hard؟ Normal. ال hunger راح بثواني. ايش ذا؟ ويب حطيت طبعا بقرة أكلتها، بس حطيت لحمتين مش مطبوخ طبعا. هنا وصلنا القرية. نعم لقد وجدنا القرية إن لم تعلم، فإن حطنا أسطورية جدا. خبز خبز خبز. حرام ما يكفيني. هاي يمكن نسوي مزرعة بطاط هنا. لا البطاط راح يكون موجود فيه. بس نص hunger غريب. شاطئ حتى. اوف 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 sugar cane كمان. اللي لازم اسويه اني انقلب بوابة بس فقط لا أكثر. انقلب بوابة بام يكون حالنا في أفضل حال. ممكن يكون هذا أقصى بس على مدار يعني مش منطقي، بياخذ مني ساعات. ولا لا عندي فكرة أسوي spawn point. هنا هل هنا في طيل؟ اللهم صائم كنت أقولها فين الدق؟ حسب نفسي متت. Iron، هلا والله. صح استنى لحظة، هلا والله بالحلف عشان نقول كلمة هلا. ها؟ لا اخوانا السعودية انا تعلمت منهم كذا تلقائي اسمي هلا والله. وقلتها ايش في؟ صح رسم. تعال لي اعمل جي cobblestone. بس مو كويس مو كويس. Iron كمان زيادة. شغلة ذا الكهف غني وش اسمه بالبطاط ولا ايه. صراحة حلوة القرية يعني تعتبر. صح انه ما فيها كثير اشياء بس حلوة والله حلوة. ما في شو اسمه. Okay خلينا نطلع. تاكل. تخيل تخيل الحين نطلع فوق الجبل ذاك اللي بالقرية. شو كيف بيكون الحظ سيء. لا أو ال hunger، نسيت أهم شي ال hunger. إلا والله شكلنا نزلنا عند الجبل. اطلع برجع لكم. okay خرجنا. ال hunger اللي ما له فايدة، اللي بس يخرب حياتي. وش ذا؟ هلا والله، وقلت هلا والله. لا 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 يجي الزومبي، والله ماني فاضي لك. اهرب في يخت. السلام عليكم يا تغضب يا تغضب بقتلك. إياك إنك تغضب. أح iron golem. لا بس هو ما شاف. Sigma boy، sigma boy. دخل هيجي فظيع. فين انت رايح؟ استنى ايش وش ذا يسوي؟ شو المناظر؟ ما طبعتك ترى، بس شو شو بتعمل. المهم اسوي crafting table ولا مش معي انا معي خشب. اعطيني crafting table. اوف اوف صح، انا جمعت diamond. اح كم باقي لي كمان؟ مثل حبة. اوف والله ده غني. إيه. سوي لي هيك، اي ترجع لي هيك، جيب لي. أو لا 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 لا، رجع رجع. و 99 يمديني اصنع، يا يمدي. بس بابا يا نعم اصنع. ايه برو اصنع. لا امزح. وين؟ ارمي لي زي، ارمي لي زي، ارمي لي زي. اعطيني ال chest. انا ال iron اللي معي كم حبة؟ 16. هنا 7. يا ابن يا اب اوف وربي دقة وموت. ايش ذا؟ ربنا يقهر. اخلو في جزر، يا تخيلون. بس اعطيني الاشياء. لا كمان مطبخ. والله غني. ايش حلفت ما power two. ما صح اللي انا قتلته، بس انتم انا كنت قاطعت في. أبو لا ما ابلع ما كفرني. لا حول ولا قوة إلا بالله. بس ذا خلاني على قلب، وأنا أصلا مش معي food. شنو شنو أسوي أنا؟ ما راح أخليه كذا فاضي. ليش لا؟ هيك بظبط الأمور بل. okay ظبطت الأمور، كسرت هنا. طب هل ينفع يا شباب؟ okay ما ينفع. تقريبا ينفع بس. الحين شو معي بال chest عشان أشياء نحرقها؟ okay خشب، مش لا. لا طبعا اصنع لي، بتعرفوا ليش بدي لا ذا وفوقها يجيب فهمتيني؟ كم يحتاج ذا؟ نعم 8 9 18. صح، وش الرياضيات عندي مقلوبة. 9 9 1 18 9 بثلاثة 27. أنا بحتاج 27 حبة يا ظالمين، 27 حبة تعطيني 3 بلوكات. انطبخ ال iron وبرجع لكم. شوف أنا جمعت 2 بلوكات، 3 حبات من ما شو اسمه، بس هل تفكرون بما أفكر به؟ طب استنى أولا، أوف أوف أوف، طب أعطيني واحدة على السريع. Iron golem، شوفوا إذا حطي كويس بعطيني 5، يصير معي 8، باقي لي ايرونة واحدة. وإذا الحظ يا ربي إن شاء الله تصير معكسة كذا، معكسة يا شباب. ايش بسوي لكم؟ تصير معكسة كذا، 9 حبات مثل الكريم، ما تدرون شو. Okay بتام انا غني بالبلوكات، اولا block diamond بعدين حديد. هذا هو ال iron golem. تقريبا في اثنين iron golem. اوف ما جبت سيف اصلا. يلا افضل، بس صرفت على الفاضي. السيف. طيب تعالي يا iron جولوما. إلهي تخيلوا شباب من جد يعطيني 6 حبات، أو يكون على الأقل في وش اسمه 2 من بس مقاتل مكان. اهرب يا ولدي. تحداك. كم من 8؟ أعطيني 5. Okay حلو حلو حلو. أنا اللي أعرفه إنه مدينة، شكرا للوردة بوبي أنت اخترتني. اللي يعرف إنه مدينة نطبخ، مدينة نطبخ. Okay الحديد الأشياء ذولي. Okay بضحي بي. صح إنه غبي بس wait wait wait، إذا طبخت بعطيني 3، يصير 3 4 5. لا ليش أطبخ؟ ليه؟ ليه؟ بتبع الحديد وبرجع لكم يا bro. الكهف ابنه غريب، 15 raw onion. الحين وأخيرا بصنع المخطط الخروفي. ايوه ايوه. الحين باقي 1 2 3 4، 4 حبات كده. حلو 3 حبات. الحبة الأولى بحتاجها بعدين. الحين بدي 3 حبات، لا بحتاجها لا ما وجد. المهم بتعرفون ليش يا شباب؟ يا ربي. Okay بنطبخ ال iron وبرجع لكم. Okay شباب اجيب لي ال anvil، واخيرا اجيب لي حبة سن سن what. نعم مش على مش المفروض يصلح كامل. يلا اي حبتين، بدك كل الحبات يعني ولا ايش؟ اقول لك ايش رايك؟ ايش رايك gold؟ طب diamond باقي لها حبة واحدة. يعني اقسم بالله لو اسوي زي هيك، شوف ربي انا بس لو اسوي هاي الحركة حصرف فلوس ما. okay على فكرة بما ان هذا بيكون اقصر فيديو، اسوي زي هيك وبام، سويت سيفين مش سيف. اتوقع كنت اخليه، كنت اتوقع انه يكون اقل من هيك، ما اقل هيك. لا لا اكيد اكيد هو اكيد. المهم اني بنقلب بيتنا، بنقلب اللي فيه شوكولاتة، بنقلب بوابة كمان عشان نكون واقعيين. بنقلب بوابة منطقيين مش واقع. لا الله بس أنا بخليها يعني كذا قريب كل حاجة. بالله هلا وصلنا نهاية المقطع، لا تنسوا ال like والاشتراك وبس. بنقل البوابة بالكواليس طبعا.